مين؟ مين؟ انا مش مهم النادي، يعني الموضوع في الاخر لو اي نادي كسب ده بيمثل نفسه او بيمثل الدوله، ده موضوع ممكن نتكلم فيه، ومش دي الفكره. القضيه في الاخر ان انت فعلا لازم تحط جدول والناس كلها تمشي عليه. في الاخر بقى هو بيمثل مين، ده موضوع نتكلم فيه، اختلفنا او اتفقنا، ده موضوع تاني. مش دي القضيه. اسود يا نهار اسود، يعني احنا مش في مصر؟ احنا مش في مصر؟ يعني دي مش خمره مغشوشه ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه. طب صحيح عليكم النبي، اوعوا تكونوا بتهزروا. هزار ايه يا اخينا انت؟ هو حد هنا فاضي يهزر معاك؟ ريال مدريد، حتى ريال مدريد اوكي بيمثل نفسه او بيمثل اسبانيا، بس في الاخر هو بيلعب زيه زي الانديه الثانيه في نفس المواعيد في نفس كل حاجه طبعا. فانت هتلتزم باللي موجود. بعد كده بقى طلعت بتمثل نفسك، بتمثل بلدك، مش اوكي يعني ايا كان، مش نتكلم فيها بعدين. لكن بس اطلع بره، اطلع بره. وانت بتصرف عفريت حاضر، سعادتك ماشي بره. يلا يلا جيب لك كدب بقى بوشك، ده كداب كدب الابل.